السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشوفوا الكونسيبت ديال لا ريغولاسيون. نقراو بعدا هادي ومن بعد نشرحها. La régulation consiste à maintenir automatiquement une grandeur physique à la valeur désirée, quelles que soient les perturbations qui peuvent subvenir. Donc la régulation شناهي؟ هي انه كتخلي واحد الكروندور فيزيك، كتريغل واحد الكروندور فيزيك اوتوماتيكمون على واحد لا فالور كيما تبغى تكون المؤثرات الخارجيه اللي غتاثر عليه. كروندور فيزيك بحال دابا البريسيون، طومبيراتور، ديبي، فيتاس، يعني الا تغير غيرجع اوتوماتيكمون لديك لا فالور ديزيري اللي نتا ريغلتي عليها. هادي الريغولاسيون. دونك الريغولاسيون دون غروندور اي couramment appelée régulation de procédé. يعني الريغولاسيون ديال واحد الكروندور كنسميوها بعض المرات ريغولاسيون دو بروسيدي. شنو كنعني بروسيدي؟ بروسيدي هو واحد لوبيراسيون. Donc un procédé est une opération, une suite d'opérations à accomplir dans un but déterminé. Il peut être défini comme une série d'opérations apportant les modifications physiques ou chimiques à un produit. Donc procédé هو بحال l'opération، العملية اللي غدير انت باش غتريقل هذاك الكونتور فيزيك كتسمى اوبيرا بروسيدي. دونك دي زيكزامبل ديال ريغولاسيون de procédés بحال دابا régulation du niveau d'un réservoir, régulation de la température d'un four, régulation de la vitesse d'un moteur, régulation d'un débit dans une canalisation. Donc هادو دي زيكزامبل ديال الريغولاسيون. ندوزو دابا لواحد ليكزامبل باش نفهمو مزيان. دونك عندنا هاد الكونسيبت هذا. دونك عندك ريزرفوار، عنده هنايا فان روبيني هنايا، وعندك هنايا روبيني هنايا. دونك الريغولاسيون الا دار ليتر هيومان كتكون شويه صعيبه. مثلا هنايا الا كان هنا هاد خونا هذا غادي يحل روبيني، دونك خاص لا فالور ديزيري هي هادي. لا فالور ديزيري هي القيمه اللي بغيتي انت، هذاك اللي بقى مريقل عليها، اللي ريقلتي انت عليها. دونك حنا ريقلنا الريزرفوار انه يبقى الماء بحد هنا. دونك هذا خاصو يبقى يكب، خاصو بعدا يشوف بعدا الماء حداش واصل، يشوف عاوتاني ويطلق الماء. وهذاك الماء الروبيني، الحله ديال الروبيني واش غيحل الماء بشويه ولا بزاف. الا كانت الشتا يعني غتصب هنايا، يعني الماء غيطلع. الا كان الشمس الماء غيتبخر. كيقدو يجيو الفراخ، شحال من حاجه يشربوا منها شحال. دونك هادو كاملين كيتسموا بيرتورباسيون، كيبيرتوربيو هاد الريزرفوار هذا. دونك الريغولاسيون ديال نيفو بارامتر اومان كتكون شويه ديفيسيل. دونك كما هنا عندنا الشيء اللي خاصو يدير دابا لتر اومان. اول حاجه خاصو اوبسيرفي، يشوف. ثاني حاجه خاصو يكومباري، يشوف واش هاد يكومباري، يعني واش هذاك النيفو اللي فيه هو النيفو الكونسي، يعني لا فالور ديزيري اللي خاصو يبقى مريقل عليها ولا لا. من بعد خاصو يغياجي يعني يحرو بيني بزاف ولا بشويه. من بعد غيغياجي تما في غيكون الريغلاج ديال البروسيدي. هنا كاين لي بيرتورباسيون اللي هضرت عليهم دابا، وكتبقى لا سيكل كتعاود. لا بوكل عاوتاني كتعاود. دونك كما قلت لكم لا فالور ديزيري الكونسين هي لا فالور ديزيري كي دوا افوار لا غروندور ريغلي. كما شرحت لكم دابا الكونسين دابا كما لقينا مشكل. كاين هنا مشكل بان لاتر هيومان خاصو شحال عاوتاني هنايا البنادم كيعيا. دونك تاعو داخل في البيرتورباسيون. دونك هذا اشكاليه. دونك باش نعالجوها غندخلو الماشين، غنديرو واحد لوطوماتيزم، حيت قلنا الريغولاسيون سي ماتونيغ اوتوماتيكمون، يعني خاص الريغولاسيون تكون اوتوماتيك. دونك ليليمون اللي لقينا هنايا قلنا خاص الانسان اوبسيرفي. دونك غنقراو بعد هادي. il est possible d'utiliser des appareils pour effectuer la même tâche en réalisant ainsi les mêmes fonctions de l'homme que l'homme. يعني يمكننا نعوضو لوم هذوك لي طاش اللي كيدير الانسان بروبو حتى هو يقاد لينا نفس لي طاش وما يعياش ويحارب لينا لي بيرتورباسيون ويكون داكشي على حقه طريق. دونك éliminer ainsi les risques d'erreur، يعني الانسان كيدير ليغور الروبو غيكون ليرور صغير بزاف. دونك هنايا
installer de figure réaliser les mêmes fonctions que la personne de la figure اللي شفنا هنا في la figure اللي قبل. donc l'observer يعني l'ombre observer نعوضو بكابتور comparer ou traiter واحد الريجولاتور ولا comparer و traiter لنا l'information يعني comparer la valeur désirée le grandeur physique اللي عندنا مع la valeur désirée يعني هي la consigne اللي بغينا حنا يريقل عليها. من بعد غير رياجير يعني اكسوني اكسيونور. دونك الشيما اللي كانت عندنا قبيله غنعاودوها بهاد الشيما اللي كانت عندنا قبيله هي هادي. دونك انا اوبسيرفاسيون غنعاودوها بكابتور تريتي غنعاودوها بريغولاتور رياجير يعني باش يتحرك اكسيونور. هنا البروسيدي هو العمل اللي بغينا والبيرتورباسيون راه كتكونوا داخلين فيه تما محسوبين حيت هنا عندك كابتور عاوتاني غيشد من هنا وكتبقى غادا كدور لا بوكل. دونك هادي اللي قلنا انا كنقارنو دابا. دونك هادي قلنا اتر هيومان دونك لوم خاصو يبقى ديما هادي اللي شفنا دابا ديال الانسان خاصو الا عوضنا دابا بواحد لا ماشين هذا هو الفونكسيونمون ديالها. دونك ريغولاسيون دو نيفو باغ دي زابار. دونك لاباري اللي غتريقل لينا يكون لهاد الشكل هذا كما قلنا كابتور غيكابتي لينا هنايا الريغولاتور غيراقب الكونسين مع لا فالور اللي عطاها الكابتور. من بعد يصيفط واحد السينيال لاكسيونور وعلى حساب لاكسيونور غيحول لينا الالكتروفان باش تحل لينا الماء هنايا باش تبقى لا فالور النيفو ديال النيفو اللي بغينا حنايا يبقى مزيان يبقى ستابل وكيلكو سوا لي بيرتورباسيون راه كيكونوا مداخلين في الحساب. دونك الشيما برينسيبال ديال الريغولاسيون دونك لو شيما دو لا ريغولاسيون دوفون الوغ. دونك الشيما برينسيبال هادي الشيما برينسيبال ديال الريغولاسيون جينيرال. دونك اول حاجه كيكون عندنا الكابتور اللي هو لوبسيرفاسيون كيصيفط لنا واحد الكروندور ميزوري يميزوري واحد الكونتور كيصيفط السينيال للريغولاتور. الريغولاتور كيكومباري ما بين لا كونسين يعني لا فالور اللي بريقلناها حنا عليها ولا فالور اللي جايه مع الكابتور. دونك كيقارنهم كيصيفط السينيال لواحد لاكسيونور. لاكسيونور هو اللي كيدير لنا لاكسيون. دونك كيعطينا الكروندور ريغلون يعني الكروندور كيريغلي كلشي هادشي البروسيدي ديالنا. عاوتاني البروسيدي هو دابا ريغلاج دو نيفو ولا ريغلاج دو لا طومبيراتور كيأثر على داك البروسيدي داك العمليه اللي بغينا حنا لي بيرتورباسيون تما كيكونوا داخلين في الحساب كما قلت لكم وكتبقى لا بوكل كتعاود. دونك لا بوكل فيرمي. دونك هذه هي الريغولاسيون. نتمنى نكون عاودتكم شويه.